حبيب القلب، انا اليوم عندي تسليم، ايمتى بدك تتواصل معي؟ انا هلا من هلا لساعة بكون خلصنا نحن. يعني انا بدي 10000 حاليا، بقدر امنهم اليوم؟ 10000 صار 5000. قالوا هاي بتاريخ هلا حبيبي. هذا الفيديو بلبنان يعني؟ اي نعم. الدولار المجمد هو دولار نظامي حقيقي، له رقمه التسلسلي، حظر التعامل به بسبب عمليات مشبوهة استخدم فيها. اخوي انا ببعث لك مندوبي لعندك، تستلم منه، بتفحص بتصرف، بس قبل ما ارسل لك مندوبي لازم ترسل مبلغ كل متفقين عليه على اسم مثلا زوجتك او اسم ابن عمك، اسم والدك والدتك، لا المهم انه مبلغك ما ترسله على اسمي انا. ترسل مبلغك على اسم وهمي وليس على اسمي انا. معظم الذين يدعون بيع الدولارات المجمدة عبر منصات التواصل الاجتماعي يوهمون ضحاياهم بأنها دولارات مجمدة، أي يسلمونهم دفعة أولى أول لقاء. 1000 دولار بعطيك فيها 2000 أول معاملة. حبيبي ما بتسلمني ليرة لتفحص وتصرف، غيره بالنسبة عندك خوف بالتصريف بتفوت المندوب قدامك على الصرافة بتقول له صرف لي هن. يذهب هؤلاء لفحصها لدى الصرافين فيتبين أنها ليست كلها مجهزة بعدادات نقود تكشف الدولارات المعطلة. هنا تتم العملية بسلاسة، وعندما يذهب الضحية لاستلام القسم الباقي يعطونه دولارات هنا مزورة وليس مجمدة، وهذا هو المشكل الكبير. بعت لك مندوبي لحتى اتاكد من مبلغك انه موجود بتركيا. قبل ما تلتقى انت وياه انا لازم اتاكد من مبلغك انه موجود. بعد ما اتاكد من مبلغك انه موجود، انك انت رجل صادق، مبلغك صادق موجود بمكتب انت مرسل عليه، بعدها بعطيك okay سلم لا. نزل لك اياها لتحت للنبطيه لصبرا، وين بدك انت بالجديده؟ ما عندي مشكلة حبيبي.